يعشقه الكثير من الجزائر ربما قبل 25 سنة، ولكن الجيل الجديد هذا لا يعرف الكثير عن هذا النادي. فيه رجال يريدون أو يرغبون في إعادة هذا الفريق إلى الواجهة. الزميل رياض جوران تنقل إلى هذه المدينة الجميلة وعاد لنا بهذا الروبورتاج الذي من خلاله يعرفنا بسريع غليزان العائد إلى حظيرة الكبار. أي وصفة هذه التي قلبت سريع غليزان من ناد يرى في بقائه ضمن فرق القسم الثاني هدفا رئيسا إلى فريق وقع أوراق اعتماده مع الوفد المسافر للمحترف الأول؟ أي سر هذا الذي حول مسار ناد عريق أسر في الأقسام الدنيا 25 سنة ليلتحق بعدها بركب الصاعدين؟ وصفة النجاح يقول المتتبعون لشؤون السريع إدارة مستقرة حددت الأهداف ووفرت الإمكانيات، لاعبين وأموال في حدود قدراتها، مدرب مخضرم وقيمة ثابتة في الكرة الجزائرية في شخص بن يلس المتخصص في الصعود إلى القسم الأول، وقد فعلها من قبل 7 مرات. وكي يكون عنده يعني un projet sportif ويعني une bonne planification annuelle، يعني quel que soit يعني les moyens ينجم ينجح يعني. ولهذا احنا في البداية قلنا البقاء في هذه البطولة، ولهذا زدنا اجتهدنا وتعاملنا مع اللاعبين، وكنا يعني نخدموا يعني sur un travail psychologique important tous les jours يعني باش كونا هاد اللاعبين ولاو في هذا المستوى المطلوب. على خاطر بكل صراحة نقول لكم سريع غليزان يلعب كره نظيفة. مجموعة متجانسة من اللاعبين يعملون في هدوء وراحة في هذا الفضاء. النجم هنا هو الفريق ولا شيء يعلو على المجموعة. ولا بأس بهداف من طراز مرزوقي، 17 هدفا، هداف البطولة الثانية بامتياز، ليقود الفريق إلى الصعود. يا وليدي l'action الناصري دار لي passe، كان جاو ليا لاعبين شغل المراوغه تاعهم، وزاد الحارس ثاني كان طاح كيما يقول لك، ورفتها فوق وكانت البيت. احنا بدينا ال championnat حبينا ناسيريو ال maintien على بكري، والناس ما نجيرو match par match، وين لقينا روحنا باللي نقدروا نلعبوا في ال championnat هذه pour les 3 premières places. شغل كي شفنا les équipes sont toutes jouables normal، حنا ما خممنا نلعبوا l'accession، وفقنا ربي والحمد لله. D'après la huitième journée شفنا روحنا deuxième، شغل اللي زدنا خلاتنا نخدموا باش نكملوا كيما يقولوا match par match. كي كملنا l'aller شفنا les équipes كامل jouables نجموا نلعبوا الطلعة، خدمنا في ال retour الحمد لله يا ربي مع الشيخ تاعنا بن يلس l'adjoint خير الدين والشيخ زواوي، ثاني الشعب ساندنا وحنا ثاني امنا في رواحنا. الى كل هذا جمهور من ذهب مساند مؤازر للسريع في كل الظروف، وهذه الايام بغليزان للاحتفال. اذا هذا هو الموضوع الخاص.